كريم مبارك، ان شاء الله شهر يتعدى كله بركه، خاصة على الامة الاسلامية كله، وخاصة على جماهير الرجويه وعلى الرجاء بصفة خاصه. ان شاء الله الشهر هذا نعرفوا فيه نجاحات. فترة مهمة قادمين عليها. اللاعبين نحب نشكرهم على l'investissement تاعهم، على l'implication تاعهم، على المجهود اللي عملوا فيه في شهر رمضان صعيب، هاك ترى فيه ندربوا قبل شقان الفطر. لاعبين في الصعوبات الاخيرة اللي مر بها النادي، سواء كانت الصعوبات المالية ولا على مستوى حتى التنقلات الصعيبه، كانوا لاعبين مسؤولين، كانوا لاعبين تحداوا الصعوبات هذيك خاطر يحبوا يمشوا لبعيد، يحبوا يحققوا شيء السنة هذه. داخلين على مرحلة نتاع فيها plusieurs défis، عده تحديات. المجموعة هذه جاهزة باش ان شاء الله ترفع التحديات هذه. الفترة الاخيرة شفنا اللي كانوا الجماهير وقفت مع اللاعبين وقت كانت فما نتائج سلبيه، جاوا لهنا ورفعوا لهم المعنويات نتاعهم. نفس الشيء واقفين الجماهير في الفترة الصعيبه هذه، خاصة من الناحية الماديه. الجماهير تحركت وباش تساند اللاعبين والجمعيه. كيف كيف الجماهير تحركت وقتها كانت فما قرارات ماهوش لصالح النادي. ان شاء الله احنا شاعرين بالمجهود اللي عملوا فيه الجماهير هذا، شاعرين بالمجهودات الكبيرة والتضحيات نتاعهم. اللاعبين زاد نفس الشيء، قدام الصعوبات هذه قاعدين يتحداوا في برشا برشا تعب وبرشا ظروف صعيبه. ان شاء الله نبداو مع سيمبا والمقابلات الجاية يكون فيهم نجاح. دخلنا في مرحلة نتاع التحكم، مرحلة اللي لازمنا نكونوا فيها قويين على مستوى الجانب الذهني، لازمنا نكونوا جاهزين باش نقاتلوا، جاهزين باش نلعبوا برشا رجوليه، برشا agressivité، و لازمنا sans ballon نكونوا قويين. وقت تبدا عندنا كره قادرين باش نخلقوا فرص ونجسموا ونحققوا نتائج ايجابية. فترة نهاية موسم، فترة تتلعب على جزئيات صغيره. ان شاء الله الجزئيات هذه نحطوها لصالحنا. الرجاء ورا اللي كونه فريق وقت الصعوبات عائله، الناس كل، الاركان الكل تلتف مع بعضها، الجماهير قربت، الادارة زاد كيف كيف، اللاعبين كيف كيف، اطار فني. ان شاء الله قدام الصعوبات اللي قاعدين نمر بها يصير اكثر التفاف ويصير اكثر حرص باش مع بعضنا نوليو اقوى، مع بعضنا نقدموا فيسع. وان شاء الله المرحلة الجاية تراو فريق اللي باش يقاتل، اهم شيء باش يدافع على الحظوظ نتاعو، باش يمشي للاقصى في كل مقابله. نتمنى اللي كونوا الاطراف الكل تتسلح بالقوة هذه والناس الكل نكونوا جاهزين باش ننجحوا ان شاء الله في المرحله.